في صيف عام 2014 رايات سوداء ترتفع فوق الموصل. رجال ملثمون يزحفون على المدن يحملون السلاح والعقيدة. وفي جامع النور صعد رجل بالعباءة السوداء وقال: الخلافة عادت. ذلك الرجل كان أبو بكر البغدادي. أيها الناس، إن دين الله تبارك وتعالى لا يقام ولا تتحقق هذه الغاية التي من أجلها خلقنا الله إلا بتحكيم شرع الله والتحاكم إليه وإقامة الحدود، ولا يكون ذلك إلا ببأس وسلطان. قال الله تعالى: لقد هم قد أقاموه ولله الحمد والمنة. ولقد ابتليت بهذا الأمر العظيم، لقد ابتليت بهذه الأمانة، أمانة ثقيلة، فوليت عليكم ولست بخيركم ولا أفضل منكم، فإن رأيتموني على حق فأعينوني، وإن رأيتموني على باطل فانصحوني وسددوني وأطيعوني ما أطعت الله فيكم. شوهدت الدبابات الأمريكية صباح اليوم وهي تتقدم نحو مبنى وزارة الإعلام العراقية وسط العاصمة بغداد، بعد أن شنت الطائرات الأمريكية في الساعات السابقة قصفا جويا مكثفا وعنيفا على المنطقة التي تقع فيها وزارة الإعلام العراقية. لكن القصة لم تبدأ هنا. نعود إلى عام 2003. احتلال العراق دمر الدولة وفجر الطائفية، انهارت المؤسسات وبرز أمراء الحرب. في سجن بوكا، حيث سجنت أمريكا من تعتبرهم متطرفين، كان البغدادي يتعلم، يصمت، يراقب. في الزنازين ولد التنظيم وليس في المساجد. انطلق سراحهم وهم من عتاة الإرهابيين. ليش أبو بكر البغدادي وين كان موجود؟ بسجن بوكا. سجن بوكا كان مدرسة للفكر الإرهابي. الكثير من الإرهابيين تم إلقاء القبض عليهم من قبل الأمريكان، بعد فترة تم إطلاق سراحهم. أبو بكر البغدادي، أبو محمد الجولاني، الكل تقريبا، يعني نعدد الأسماء، هم كلهم كانوا، معظمهم كانوا في سجن بوكا. حتى داخل سجن بوكا كانوا يفرضون أوامرهم وقتل في سجن بوكا، إذا واحد عرضهم يقتلوه. عام 2011 اشتعلت الثورة في سوريا. شوارع درعا تنادي بالحرية، فواجهها النظام بالرصاص. وفي الفوضى دخل التنظيم. أرسل البغدادي قائده أبو محمد الجولاني لينشئ فرعا في سوريا سمي بالنصرة، لكن الجولاني تمرد، فشق التنظيم نفسه وظهرت داعش. لما حصل الخلاف بين البغدادي ومحمد الجولاني عام 2013 نيسان، طلع بيان البغدادي بالإعلان عن الدولة الإسلامية في العراق والشام وحل جبهة النصرة ورفض النصر، أبو محمد الجولاني رفض الدمج ورفع القضية للشيخ أيمن الظواهر. دكتور أيمن أعاد الفصل بأنه جبهة النصرة تبقى بسوريا وعلى رأسها أبو محمد الجولاني، ودولة العراق يبقى على رأس أبو بكر البغدادي وتعود للعراق. في حزيران عام 2014 تنهار الموصل بيد مقاتلي التنظيم، ويعلن البغدادي دولة الخلافة. الخريطة تمتد من الرقة إلى ديالي، أسواق للنساء، مقاطع قتل، تفجير معابد وكنائس، كلها تعرض على الإنترنت كرسائل رعب. اليوم سوق السبايا، اليوم سوق وما ملكت ايمانكم، اليوم التوزيع. اليوم سوق السبايا ما زال ناقص. اليوم سبايا اللي يريد يبيعها واللي يجيها واللي يريد ياخذ نصيبه واحد، كل من ياخذ نصيبه. حياة بلون الدم في مدن الخلافة. كان كل شيء مراقبا، اللحية، الرداء، حتى التنفس.
النساء في البيوت، الأولاد في معسكرات الأشبال، والمجتمع في سجن مفتوح. بالصوت بالراس صارت طبعا ما يحكوا شو جرم المرأة، بس بده يحكوها يرجموها جابوا العالم عليهم، جابوا مغلاب الأفكار. أول ما ينزل الوالي يضربها حجرة، الوالي هو اللي يبدأ بالرجم. إذا ما ضرب الوالي ما حدا يضرب، بس ضرب الوالي بعدين بتبلش العناصر تضرب. داعش لم تكن تنظيما محليا فقط. في سيناء، ليبيا، نيجيريا، الفلبين أعلن المبايعون ولاءهم، وانفجرت السيارات في شوارع باريس، اسطنبول وبغداد. كانوا يجذبون الشباب من العالم بأسره بشعار الجنة على الأرض إن قاتلت. لكن العالم استفاق، تحالف من عشرات الدول ومقاومة محلية شرسة. بدأت المعركة سنة بعد سنة. سقطت تل أبيض، كوباني، الرمادي، الفلوجة، حتى الرقة عاصمة الخلافة سقطت. Abu Bakr al-Baghdadi is dead. He was the founder and leader of ISIS, the most ruthless and violent terror organization anywhere in the world. The United States has been searching for Baghdadi for many years. Capturing or killing Baghdadi has been the top national security priority of my administration. في تشرين الأول عام 2019، وخلال مداهمة أمريكية في إدلب، فجر البغدادي نفسه واختفى الصوت الذي أعلن الدولة. اليوم لا دولة، لا عاصمة، لا إعلام، لكن التنظيم لم يختفي بل تحول. داعش فكرة أكثر من كيان، وما زالت الرمال تخبئ البذور. من سجن بوكا إلى جامع النور إلى أنفاق البادية، مرت سنوات من الدم والموت. داعش خسرت الأرض، لكنها لم تخسر الحكاية. داعش دولة قامت على الرماد وعادت إليه.